مرحبا. اسمي جوسلين. عندي صفحة على فيسبوك باسم فيفا لينغوا، وكنت واعدة كل اللي متابعين لصفحتي انه اعطيهم دروس بالكروشيه حتى يبلشوا يستعملون لهواياتهم ولا شغلهم او يمكن لعمل تجاري بعدين، اكيد بس يبرعوا شوي اكتر. هلأ اليوم رح نبلش بالدروس يلي الأساسية يلي بتعلمنا شو هن أنواع إبر الكروشيه يلي رح نستعملها. يلي بهمه كمان رح أبقى أعطي دروس بالحياكة، يعني الصنارتين يلي نحنا بلبنان بنعرفهم أكتر للتياب الكنزات وهيك. ورح أبقى أعطي كمان دروس بالخياطة والتطريز. هيدا اليوم أول درس رح يكون بالكروشيه، وإذا الله راد رح نبقى نكفي ورح نعمل أشياء لبيتنا بنقدر نتعلم فيها وتكون مفيدة، وأكيد بننبسط إنه هيدا شغل إيدينا كمان. رح نبلش اليوم هلأ بأنواع الكروشيه اللي عنا، حتى إذا شفتوا أي نوع بالسوق بدكم تشتغلوا فيه تعرفوا شو هو. رح نبلش بالسنانير يلي كنا معودين عليها نحنا، القدم، أشخاص القدم كتير، يلي هي كتير رفيعة معمولة من حديد. هيدي كانت أيام أمي وأيام ستي كانوا يشتغلوا فيها كتير. إذا ملاحظين قديش رفيعة، أكيد في منهم حديد تخين هلأ رح نشوفهم، بس هيدول كانوا يستعملون أكتر شي للشغل الناعم اللي كتير، اللي بيكونوا رفيعين هالقد. كانوا كمان مش بس يستعملون يشتغلوا فيهم كروشيه، يعني وجاه للطاولات يلي هي خيطان الرفيعة يلي القطن، بس كانوا كمان يستعملون لحتى يشتغلوا على طرف التياب. وهيدي لأنه كانت رفيعة كتير كانوا يقدروا يستعملوها يعملوا ثقب بالقطعة القماش يلي عم يعملوها على طرفها، يستعملوا هالسنارة تيقدحوها ويقدروا يعملوا حفة بالكروشيه تيجملوا فيها القطعة. هيدي أول كروشيه عنا إياها. بس بدي ألفت لكم نظركم إنه أنا يمكن أيام هلأ عم بحكيهم بالعربي، بس أيام في كلمات رح تكون استعملها بالإنجليزي أو بالفرنساوي، لحتى يلي بحب بعدين يفتش على مراجع بكتب يقدر يفهم ويستعمل الألفاظ يلي رح نستعملها يتعلم أكتر، أو يعرف يقرأ الموديل يلي بيكون عم يستعمله حتى يعمل القطعة اللي بده هي. هيدي أول صنارة عنا إياها. في صنانير الحديد التانيين يلي بعدين تعودنا عليهم يلي هن ملونين، كمان نوع من حديد. بتلاقون في عدة سمكات منهم. هيدي مثلا إذا منشوفها رقمها 3.5، ما بعرف الضوء، بعرف إنه شوي عم بلمع. هيدي 3.5 السنارة. أكيد كل سماكة صنارة معينة نستعملها لخيط سميك كمان بيكون موجود عليه أي نوع صنارة. وهلأ هدول كمان الصوف أو الخيطان يلي راح نشوفها بحلقة تانية
رح نعرف أي صنارة بنستعمل لأي نوع خيط. هيدي 3.5 عنا، في عن هيدي بس تتظبط الكاميرا الصورة، هيدي رقمة 6.5. أكيد في سنانير بتبلش من الصغير، يعني 1 1.5 ل10، ومؤخرا نزل حتى سنانير أتخن، لأنه صار ينزل خيطان تخينة، صاروا يحتاجوا لسنانير 13 15 18. بحلقة كمان تاني إن شاء الله راد رح نستعملون بخيطان تخينة. هيدا السنارة هي من نفس المعدن يلي شفناهن قبل، بس عندها مسكة تتسهل الشغل، خاصة إذا فترة طويلة. هينة بالمسك لأنه منقدر نتحكم فيها، مثل القلام يلي هلأ طالعة البيك يلي عندهم مسكة كاوتشوك. هيدي بلاستيك مصبوبة على الصنارة. في منا زيت الشي بس معمولة بخشب. هيدي مثلا الصنارة رقمة 2، كمان هيدي معمولة للخيطان الرفيعة، وهيدي كمان عندها مسكة بس المسكتها من نوع القصب، لواحد يكون هين يستعملها بشغل الكروشيه الناعم. هيدي الصنارة كنا عم نحكي عن التخين، هيدي مثلا رقمة 8 ميلي. بهن بيحكوا عن تخانات. التخانة اللي بفوت تخانة الصنارة وين المطرح يلي رح يدخل فيه الخيط هون حتى يقدر مثل الشنقل يقدر يسحب الخيط حتى يعمل قطب الكروشيه. هلأ في كمان بعد نوع يلي هو من نوع البامبو، كمان زيت المبدأ انه معكوفة من فوق من راسها لحتى تقدر تلقط الخيط وتقدر واحد يقدر يسحبه حتى يعمل القطب. هيدي كانت لمحة عن السنانير يلي معقول نستعملون بشغلنا للكروشيه. أكيد رح تلاقوا كتير أنواع، خاصة هلأ عم بيتفننوا زيادة بنوع الكروشيه حتى يسهلوا مسك الإبر وتقدر واحد يشتغل. أكيد كل كروشيه هي معلقة بالشخص، هو شو يلي بلاقي أهين له إنه يستعمله، وأكيد حسب نوع الشغل اللي رح يعمله.